وشو كمان؟ اكيد حاطلع live اليوم لانه كتير زهقانة وصار لي كم يوم ما بعرف ضايق خلقي، ما عم بطلع من البيت. تخيلوا يعني ليكوا انه كيف يعني قد ايه، يعني بس اوعى الصبح، يعني بعشق بشرتي، بعشق بشرتي، يعني ما معقول، ما معقول. بس عن جد جربوا، يعني ما حتخسروا شي، يعني انه جربوا. انا كل شغلة بطلع بحكيها بتقعدوا انتو بتعلقوا عليا وبتاخدوها مسخرة، بس انا والله يعني انه انا عم بنصحكم لانه انا جربته على وجهي، يعني ما تتخيلوا، ما تتخيلوا. هو قلت لكم شي من الشاب اللي تستعملوه على وشكم، ما فيني اقول لكم يا احلى ما ترجع، بس شو تحكوا تخرب الدنيا. بس انه هيدا الشي موجود فيه على الجوجل يعني. وفي بنات بيعرفوا اذا بيفوتوا على الجوجل بيقروا، بيعرفوا شو لازم البنت تستعمل لوجهها لحتى وجهها بيضلوا بيضوي وكتير منيح. هو شي من شاب لازم تستعمل. انا عم بتغزل بحالي يعني الحمد لله، اصلا كل العالم هيك بيحكوا، وبتعرفوا انه انا ما بحط fond de teint، يعني انا في شغل بستعمله لوجهي، ما فيني اقول اياها غرامة، لانه ما تتخيلوا، ما تتخيلوا قد بحب وجهي، قد بحب بشرتي وقت اوعى، يعني عن جد اسم الله، عن جد اسم الله، اسم الله، مش لانه غرامي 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 غرامي، بس فتح عيوني وشوف تليفوني وافتح التليفون واتصور. شو اعمل؟ بدي ولازم روح اعمل رموشي، لازم اعمل تنظيف بشرة، ولازم روح زبط حالي، يعني ما معقول، بس ما عم بقدر فيق وبعدني كتير نعسانة. يا الله خايفة اكون حامل، أنا كتير معصبة. بتتخيلوا انه امبارح نمت كتير بكير ولهلا بعدني نايمة وبعدني نعسانة ولازم.